هذا ابراهيم ولك هذا تصفق. الحين مثل هاي الدقة ما صارت بعد. كتلة هذا ثاني كتلة حط العتاد. هذا قدامك ميت هذا ميت. ذاك قدامك ذاك هذا هذا اللي قدامك هذا يزوع عقب. طاح قدام هذا جيبه. قام اللي عبدوك قام الحين يوم من الحلبشة. هذا حط قدامك. هذا عدل لبقى بشيله حتى لو والله لبقى خربوك كسرت جناحه. هذا واحد قدامك خلنا نفرد له. هذا قدامك عدل هذاك على يمينك هذاك. لا تنقطع من ورا. صباح يلا. هذا على يسارك هنا. بعد واحد كذا وبعد واحد طقه بالقاع هذا طقه بالقاع. بعد واحد ما عندك هنا بعد. هذا من اثنين كيف ذاك من اثنين.
ما تفهم بعد. هذا عدل هذا. ها تمام الكاميرا. نار روسي. روسي ما خشمه. ما غطي. هذاك ذاك ذاك طق بشيله طق بشيله.